فامي ويلكم باك. نتمنى تكونوا احسن الاحوال وتكونوا بصحه جيده، ونتمنى ان شاء الله يا ربي يهز علينا هذا الوباء وتولي الحياه كما كانت من قبل واحسن يا ربي. الفيديو ديال اليوم غادي تكون واحد الفيديو ديال واحد الاول خفيف ظريف، لو اول ديال لا رونطري. دونك بلا ما نطول عليكم ليتس ستارت. كما قلت لكم في الانترو كما شفتوا في العنوان، الاول غادي يكون اول بريمار او بلوتو الاول ديال غران ليتورال، لان مشيت للمول ديالنا في مارسيل غران ليتورال وخديت كلكو ارتيكل ماشي غير من بريمارك مي برينسيبالمون من بريمارك. دونك على بركه الله اول ارتيكل خديته هو هاد لا تروس هادي، اون تروس دو ماكياج توت سامبل، فيها هاد لا لتر جي بور جيجي في لا كولور روز جولد. دونك سي ترو مينيون. كاينين بزاف ديال لي ستيل، كاينه هكا لا تروس كبيره وكاينه الكاري صغر منها. هاد لا تروس او بري ديال 5 اورو. هاد لا تروس هادي هاد لو ستيل هذا روز جولد سي كيوت. فوالا دوزيام تروس هي هادي في نوار سامبل وبهاد لا لتر او هنا. هادي خداتها ملك بور سا كوبين على حساب لا بروميير لتر ديال البرينون ديالها. دونك هو هذا. Ensuite, خديت هاد لو سويت هذا très joli, trop mignon. Mon petit neveu عجبني. Je peux pas passer franchement حدا الكساوي ديال الدراري الصغار. Je peux pas passer وما ناخذ شي حاجه parce que c'est tellement mignon, c'est tellement joli que tu dis bon انا خدها شنو نقول يا ربي نكون نعرف شي حد اللي ناخذ عليه. heureusement là j'ai mes petits neveux, j'ai mes filles et voilà. Après خديت هاد لو بول هذا عجبني زوين بزاف. انا كان عندي واحد بحالو خديته من برشكا المصمم كنت شري بيه بري دو 29 اورو، وهذا خديته بور انفون. خديته دوكو الجيهان او بري ديال 13 اورو تو سامبلومون. خديت لها دو 9 10 ans. ensuite هاد لا جوب هادي سيمي كوير ترو كيوت. هي خديتها الجيهان pour aller avec le t-shirt ou avec autre chose. c'est trop mignon. en plus هاد العام الفو كوير طالع على مود. donc voilà هادي elle était à 9 euros. toujours من بريمارك هاد لو كاش اوري هذا. دابا البرد جاي وخصنا بيان سور يفو سكوفرير من البرد. هذا جاي هكا في الكري اللي ترو مينيون. عندنا الا كنتو شفتو لو اول ديالي ديال لو سول ديتي كنت خديت واحد في الغوز فوشيا الجيهان. دونك دوكو خديت هذا ليا. فوالا سي كوم سا il est trop mignon. en plus ça couvre bien les oreilles والناس اللي ما كيسبورتيوش البوني دونك بالنسبه لهم هذه سي بون التيرناتيف. en plus هذا سي براتيك باسكو كيتستوى دونك كيجي في الجميع خفيف. ان كاشني الجيهان هذاك لو ستيل اللي كيتخشى هكا في العنق ماشي اللي كيدورو ومن الداخل مقطن. فريمون سي براتيك. هذا au prix de 8 euros. الناس اللي باغاي ما كيحملوش داك لي شارب اللي كتبقى تدور وهادي دونك سا سي براتيك. سي سوليوشن رابيد افيكاس بالنسبه للوليدات الصغار. جو بونس كو لي مامون زعما الا خديتو هادو لوليداتكم اللي ما كيحملوش لي كاشني ولا الكاشكول دونك هذا سا بو اتر اون بون سوليوشن. فوالا ان بروتيج تليفون. البروتيكسيون ديال التليفون ديال مالك سهلت ليها دونك خديت ليها هذا. عندهم كلهم تقريبا الميم بري. هذا ديال 10 و 10 اس الميم بري دو فاصون كسوا كلكو سوا التليفون. لي 5 ما بقاوش عندهم باسكو اصلا ما بقاوش كيبيعوهم. دونك ا بارتير جو بونس من 6 للفوق كاينين كلهم دايرين لهم بري ديال 3 اورو. باش كنمشيو عند دي ماغازان سبيسياليزي اللي هما يتو لا بوز يعني يفو كونتي من 20 اورو الفوق alors que هذا 3 اورو tu la poses toi-même tout simplement. ensuite هاد l'article هذا pour le rangement ديال les vernis. j'allais dire make-up mais bon c'est pas tout à fait du make-up. anyway هاد le rangement هذا جاي هكا pour ranger les vernis تاع بون عراض ماشي اسي ما خصش يكونوا لي فلاكون دو vernis كبار بزاف. donc je vais tester. هنا كيقولوا à limite pour 21 بوتاي و 21 فلاكون. انا غادي نشوف غادي نجرب وجو فوا واش كيهز. انا كنت كومونديت واحد في وش من بعد غنوريه لكم نهار اللي يوصلني ان شاء الله اللي فيه 4 ايطاج و بلو غران. بغيت نست فيه كاع لي فيرني باش يبقاو يبانوا هكا باسكو كثرت انا كنحطهم وكنخبيهم كنساهم. كنسى عندك شي لون وكتقشي مره يمكن شاري نفس اللون ولا كتنسى ما كديروش. دونك هكا يكونوا بريزونطي في هاد البريزونطوار حداك. بها بدات هاد مونفي
de les poser quoi, de les mettre tout simplement. Donc غنجرب ونرد عليكم على مود ديال لي crop top, que ce soit pour les adultes ou là pour les enfants. Donc j'ai vu هذا le crop top هذا trop mimi هكا داير ومكتوبه فيه هنا فلور whatever. Donc هذا خديته الجيهان au prix de 10 euros. Donc خديت لها هكا كيجي حد لو فونتر كيجي مع السروال كيكون طالع شويه تاع هوت. Donc voilà, ça fait style sport, c'est joli, fait des couleurs neutres, il joue مع des couleurs neutres. Voilà. Autre article, خدينا هادو tout simplement c'est les sockets. ماشي les sockets simples, c'est les sockets اللي كيطلعوا لي سوكيت اللي كيجيو هكا مسدودين. جو تروف سا بلو براتيك لان هذوك لي سوكيت اللي جايين غير حدا لي زورتي جايين حدا الصبع كيزلقوا، اللهم هادو كيجمعوا الرجل كلها وما كيزلقوش. دونك خديت هادو الجيهان وهادو الملاك بازيك. سا هادو كيكون هادو ملتي كولور فيهم 5 بير باغي 4 اورو، هادو كلهم كحلين 4 اورو باغي تو سامبلومون. جو سي با واش نتوما كتوقع لكم فاش كتمشيو لي ماغازان كتلقاو شي حاجه جوست كتقولوا واو سي جولي، كتشوفوا شي واحد لارتيكل تيلمون سي بو ما عارفينش واش يصلح لكم مي كتقولوا ناخذو اون سي جامي. دونك انا فوالا جي في سا، جو سي با سي جي بيان في مي ان توكا جي في سا جي كراكي. جي في هاد لي سانتور هادو دوري او فلارجونتي دي سانتور جايين هكا سنتيونت دي سانتور دي ستراس بلوتو. Le prix ديالهم 7 euros mais c'était tellement joli قلت انا يجيو مع دي روب نوار سامبل بور لي سواري ولا فا. جو مي سو دي ها هما غيبقاو شي نهار نحتاجهم نقدر نرجع نبغيهم، نهار نحتاجهم ما غنلقاهمش موجودين. مي فوالا جي زي بري جو سي با لاش غيصلحهم ان توكا. فوالا جي في سا سي تيلمون جولي سي بريون سي كراكون دي سانتور كوم سا. لافونتاج اللي فيهم هو انهم توجور يا دي تاي بالنسبه لي سانتور اس ام. انا خديت وحده اس وحده اكس اس باسكو تاعي ليا طوال بزاف. ولافونتاج فيهم هاد البزيم وفيهم هاد التقيبات يعني يجي مع كاع لي تاي اي فيهم تقيبات على طول الحزامه. دونك فوالا سي ان افونتاج. اي بي فوالا تنشوف لاش غيصلحوا بور المومون. والله جي ميم با دي يعني دانسبيراسيون معيش غنلبسهم بور فيغ ان لوك بوك ولا شي حاجه مي ان توكا ها هما هنايا. فوالا لي دو ديرني بتي ارتيكل اللي هما جو دير واحد فيهم اللي هو اسونسيال بالنسبه للعائلات اللي عندهم البنات في الدار، دي زيلاستيك. شحال ما كناخذ شحال ما كيبقاوش كناخذ بحال هكا دي فريمون ان تال اللي فيه بزاف. راه النعيه ندير اللي ندير توجور كيتلفوا وجاراشي توجور بحال ليستوار ديال لي شوسيت اون لي روتروف جامي. لي زيلاستيك ابارامون سي لا ميستوار. Voilà, c'est un mystère, allez savoir. Moi je m'arrête quand je joue comme brio. Dire au chino, voilà, aujourd'hui je voulais sortir. Malgré le noir, ben j'ai mis du rose, pas sorti avec ce que je mets, mais voilà. Donc du coup voilà, j'en ai racheté. Et le tout petit dernier article, ouais, le mini parfum. Ça sent trop bon. Voilà, c'est un parfum. Enfin, en plus le prix était 1,50 €. Mini, voilà. Et j'ai un ejbar, donc tout simplement. خديت ان اوتر ارتيكل ماشي من عند بريمارك، من عند بينكي. هو هاد لا فيست هادي فوالا كولور كاكي سامبل كوب فون جايه ما سخوناش بزاف مي كوب فون سامبا. لو بري ديالها على باز 39 € وكانت موان 30%. دونك رجعت ليا بشي 28 € بحال هكاك. J'ai changé de plan parce que la lumière du jour الشمس كانت عاده directement في l'écran. Donc anyway, je disais هاد لا فيست هادي رجعت ليا او lieu de 40 € moins 30% 28 €. donc elle est vraiment sympa. جايه كتجي في لبسه زوينه مستيليه اي بي ما سخوناش بزاف وما بارداش بزاف. الا كتبعوني من شحال هادي دونك غادي تكونوا عرفتوا بانني جادور واحد لا مارك اللي عندنا في فرنسا اللي سميتها ادوب. جون سوي اديبت توجور هاد جو دو مو كيعجبني. anyway دونك فوالا بديت عند ادوب كدير لي بارفون كدير لي اكسسوار. دونك خديت دو بتي اكسسوار. هاد البوندو هذا اللي طالعين هكا لا مود تيسو il était à moins 50%. donc au lieu de 7 j'ai 3,50. vraiment il est très joli. Et j'ai pris un article, franchement je l'ai vu, non je peux pas le rater celui-là. voilà خديت هاد السويك هذا ستيلي بهذا لو ستيل جاي كلاسيك كيجي كلاس كبير اسي باش نحطو فيه الحوايج بالنسبه للناس اللي عز عليهم يهزوا دارهم في الصاك ديالهم بحالي انا باسكو جو برون تو نيمبورط كوا في الصاك.
Et puis voilà, donc il était au prix ديال 29 euros, moins 50, رجع ب 15 euros. Donc voilà, tout simplement. J'en suis vraiment contente. Et puis voilà, كان هو هذا le haul اللي قلت لكم خفيف ظريف ديال la rentrée rapide. Voilà ce que j'ai acheté هاد المره هادي. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو، ومن هنا لما نلقاكم في واحد الفيديو اخر كنقول لكم تهلاو في راسكم، الى اللقاء.